مرة كتزور القناة، ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس باش ديما كيوصلك الجديد ديالي. ما تنساوش الاخوان تدعمونا شي like، شي تعليق زوين. اي تساؤل عندكم على تربيه الدجاج البلدي خليوه لي في التعليق. اليوم جبت لكم فيديو جديد الاخوان اللي غيكون عن حصيله ديال البيض ديال اليوم. غادي نوري لكم الحصيلة ديال 100 دجاجه يوم واحد. اليوم غادي تتعرفوا على 100 دجاجه شحال كتبيض من بيضة في نهار واحد. خليكم معايا الاخوان، لقيتوني جيت وحصلها هو كما كتشاهدوا. بالنسبة للناس اللي كيعانيو من قلة ديال انتاج البيض، راه سبق لي درت لكم واحد الوصفة اللي واعرة بزاف الاخوان وكتزيد في الانتاج ديال البيض 100%. خصكم تجربوها الاخوان، راه مفيدة بزاف. وانا الدجاج السبه ديالها ولا كيبيض تقريبا يوميا وتضاعف الانتاج ديال البيض بسبب داك الوصفة هذيك. راه سبق لي عملت فيديو الاخوان، قلبوا في القناة ديالي وغادي تلقاو داك الفيديو الاخوان، وشاهدوه وشوفوا الطريقة كيفاش تعمل داك الوصفة وجربوا هاد الدجاج ديالكم، وراه غادي يولي الدجاج ديالكم كامل كيبيض الاخوان. غيتضاعف. مثلا كان كنتي كتجمعوا العدد، مثلا كتجمع 10 البيضات في النهار تولي تجمع 20، كنتي كتجمع 30 تجمع 60. جربوا داك الوصفة الاخوان وردوا عليا الخبر. المهم الاخوان نرجع للموضوع ديالنا ديال اليوم اللي هو غنجمع لكم الحصيلة ديال 100 دجاجه. خليكم معايا الاخوان، غنجمع لكم غير النص اللي غادي تشاهدوه، من بعد غنكمل الجموع ديالي، غنوقف الفيديو نكمل الجموع ونقول لكم العدد الاخوان باش ما نطولش عليكم. غنحاول نختصر باش ما نطولش عليكم. بسم الله على بركة الله نبداو في جامع ديال البيض. بالنسبة لهاد العش ما بيضوش اليوم هنايا. بسم الله، 1 2 3 4 شوف ما شاء الله هاد العش راه فيه البيض ديال بصح. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 16 البيضة الاخوان. تبارك الله راه الخير، احنا جمعنا 16 البيضة. ها 17 18 19 20 21 21. بالنسبة لعدد الدجاجة الإخوان هو 100 دجاجة. عندي زايدة شوية على 100، 105 ولا هذاك، ما بين 110 إلى حتى 100، ما بين 100 حتى 110 الإخوان. عندي العدد ما مضبوطش بالضبط، المهم أنا كندير 100 دجاجة. هو ما فيتش 110، قل من 110 وزايد على 100، ما عرفتش بالضبط، كنتخاطب في الحساب ديالهم الاخوان. حسبنا 21 بيضة، 22 23 24 25 26 26 بالنسبة للدجاجة أنا علاش كنقسمو على 3 الإخوان؟ حيت باش دائما كيكون الأعمار مختلفين. بالنسبة للعتوقة اللي كيكونوا جدادين الإخوان كيكون عندي ذكوري بوحدهم، بالنسبة اللي كيكون عندهم عامين أو 3 سنين كيكونوا بوحدهم، اللي كيكونوا كبروا كيكونوا بوحدهم، ملي كيوصلوا 5 سنوات الإخوان راه كنبيعهم وكنخلف بلاصتهم العتوقات. ما نخليش الدجاج تيكبر الاخوان. بالنسبة لهاد القضية هذه كيديروها جميع المربيين الدجاج، كيديروها ما كيخليش الدجاج ملي كيوصل 5 سنين ما كيخليهش عنده، كيبيعو وكيخلف. العتوقات اخرين جداد في بلاصتو، باش الانسان ما كيخسرش في المشروع ديالو. دائما الدجاج ما تخليهش يشرف. حسبنا 25 بيضة الاخوان. الا شاهدتو راه كاين جوج بيضات هنا، هي 27 بيضة، 27 بيضة. دابا هاد الكوري هذا جبت منه 27. دابا غنمشي للكوريات الاخرين، عندي جوج باقي الاخرين، غنكمل الجموع وغنعطيكم العدد الاخوان باش نختصر لكم فيديو باش ما نطولش عليكم. خليكم معايا. دابا غنوقف الكاميرا وغنمشي نجمع الكوريات الاخرين. من بعد ما جمعت الحصيلة الاخوان كما كتشاهدوا، ها هي راه ساليت الجموع ديالي. الحصيلة اللي حصلت عليها الاخوان اللي هي 53 بيضة، راه النتيجة رائعة الاخوان. 53 بيضة من 100 دجاجه، النتيجة مزيانه، ولكن الاخوان راه ناقصه على البارح. البارح جمعت وحسبتهم كانت شي 67 ولا 68 هيداك، ما عقلتش بالضبط شحال. المهم كانت فايته شي 10 البيضات تقريبا على اليوم الاخوان، ولا كتار كتار، غتكون كتار الاخوان، كتار من 10 البيضات اللي زايدين على اليوم. المهم الاخوان راه النتيجة مزيانه ديال 100 دجاجه. كنتمنى يعجبكم الفيديو الاخوان. هذا ما كان الاخوان. بالنسبة للوصفه اللي قلت لكم جربوها الاخوان، الوصفة سبق لي عملتها فيديو اللي فات، جربوها وراه غيتزاد عندكم الانتاج البيض. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، والى اللقاء، نتلاقاو شي فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة الاخوان.